ليش حرقتها مهند؟ شاب عراقي ميت من حياته. شو تسوي بيها؟ حرق الجنسية. تعيين شي شلون تسوي بيها؟ تعيين ايش عمي، وينك تعيينات؟ يعني ماكو تعيين. يقول هذا الشاب لا العراقي لا، تدري وزارة شو يقول؟ الدفاع، وزارة الداخلية وقف خلينا نحكي، هذا الشاب العراقي يقول اصلا حرامات عراق، انا شقيت الجنسية العراقية. وكلام الله. والله العظيم راح يقول وترى الحرامات عراق. هاي مسلم مسلم. ان شاء الله.